ريمكس. هاني في القهوة، راكش في القهوة كالعادة. شسما صاير في تونس؟ ما فماش الماء وما فماش الضوء وما فماش الويفي وما فماش électricité في تونس. فما شيء؟ ما عاد شيء. عملوا لنا شوية ضوء، sinon نبعثوا لكم شوية ضوء من الألمان. كيفاش نجموا نبعثوا الضوء من ألمانيا لتونس؟ عجبتك الوحدة؟ سمحة، مزيانة ال vue. مزيانة ال vue. اه، سمحة ال vue. هذه 350. Lärmschutz هذه معناها ما تعملش الحس، be quiet، ولا معناها be quiet. لهنا راهو ريف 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 ريف، le ريف. هذه ليدل في ال سلومة سلومة في النويشتات، في الغابة، في الطبيعة. أمسط حاجة تشوفها في ال magasin هي الكرواسون اللي يحط لك فيها شوية مرقاز. هذه مازال ما جربتهاش ومانيش نجربها. أنا جربت هذه، هزيت واحدة من هنا، فهمت؟ بيتزا حاجة عادية، أما كرواسون يحط لي فيها مرقازة ما تنجمش. تعرفوه جبل عنتر؟ أوراي هذا جبل عنتر، وهذا السيد هذا طلعني فيه 6 مرات. وحلة GTA 6. وحلة GTA 6. باهي، شوف، هذه جبل عنتر، فهمت؟ اي خويا. مريقلة. اوه. مريقلة للامور. مريقلة خويا، مريقلة. بالله بالله. خويا، احلى CG. احلى. واحلى دنيا واحلى جربة خويا، واحلى تونس. عالم. واحلى عالم ولا هنا. واحلى ناس القصرين. نعم. زاد، صح. فهمت؟ توانسة توانسة راه partout، يقول لك توانسة partout، برسمي توانسة partout. توانسة partout خويا. partout، في كل بلاصة. في كل حتى مكان، موجود. صح. فهمت؟ هكا عبدو عبدو هذا شنو؟ ما شاء الله علينا يا خويا. ضيعنا ال train جرة عبدو. رجع. شيخ. خونا اسامه، تلقى روحكم بعد في وسط نفاوض اسامه. الشيخ في الشفايتزفالد، في الغابة السوداء. يلوج علي في الوقت. في الغابة السوداء يا اخي، يرقدوا من توا الالمان ولا كيفاش؟ 6 صحيح، وقت نوم، réveil، c'est bon، sonnette. بالله ما نشوف حتى حد، ما فما حتى حد كان التوانسة. فما حد يا ولدي كان. التوانسة احنا نرجعوها حية المانيا، احنا نرجعوها. مالا وينك خويا؟ فهمت؟ الاقتصاد يطلع. مالا وينك؟ توانسة، توانسة يدوروا على التروتينات هنا، يدوروا على التروتينات. قاصرين وانت خويا. مرحبا، لاباس؟ فلسطين، حيفا. هاي فلسطين. هذا توا تونسي، هذه نويشتات، هذه اخر الدنيا هذه، ولا اخر الدنيا. تو شوف، 6 توانسه، 7 توانسه، 7 توانسة partout، فهمت؟ هكا يا اخي يرقدوا الالمان تو في الوقت هذا. عمري فما خديني حتى حد. قايلوا صح. هذا المال، قول لي حاجه، سلم على ولد حومتك. يا سلمت عليهم برشا مرات. هذه الوذن تسمع بها على بعد كيلومتر. بر بر بر، خلينا نغلطوا على ال train. مروح، هاي البسم بلاصة، هي المحطة نويشتات. كي جيت ترجمها نويشتات بالعربي تلقاها المدينة الجديدة. normalement ما شفت فيها حتى شيء جديد، حتى حاجة جديدة، فهمت؟ علاش سموها نويشتات ما نعرفش. Warum nennt man das also Neustadt oder so? Obwohl es schon keine Neustadt, es ist Altstadt. Hm? Bonjour. فهمت؟